السلام عليكم خالتي. السلام عليكم خديج، j'espère راكم bien. صحة شريبتكم ومرحبا بكم في عدد جديد من استوديو تكسار. ضيفنا لنهار اليوم trop trop mignon. اليوم رؤوف ما راهوش راح يلقى problème parce que طاح الاسلام على القسطو. يا مامي. رؤوف ما يحمش اسلام، على بالكم علاه؟ Parce que نشعو من ال début. Avec tous mes respects، المره الجايه كي تجيب عباد دراري هكذا ما تزيدش تعيط لي يا خو. شفت واحد اخر amateur. كبير في عمره. جيب لي شوية. 16 سنه. يا خو. 16 سنه، معليش يا اخو، الله يسترك من الزجاج. وزاد كمل عليه ياسين بصبر الاراء. تعرفوا؟ لا، ما نعرفهاش. ما تسمعش به؟ Jamais سمعت به، تبان لي بلي مغني. اليوتيوب تشوفوا؟ اه، شوف يوتيوب. تعرف رؤوف ديزاد؟ اه، نعرفه، youtubeur مصر اه. واش رايك فيه؟ صغار طلع دار يوتيوب، هذيك هي، شاف العالم ويدير في يوتيوب وهو دار يوتيوب وخرجت له مليحه. شخصية لها أكثر من علامة استفهام. حرية التعبير. رؤوف زعف شويه، بصح pour lui المهم الحق الحلم تاعو. Ça fait plaisir لحقت وين الناس تصور معايا. ال plat تاعك المفضل هو ال vermicelle؟ كاينه. يحب ال vermicelle. Bon، في الظلمه شيء الظلمه. بصح ال vermicelle تحبها ثاني؟ خفيفه، فاهم. مازال تشوف les Mickey ولا حبستهم؟ والله غير sérieux. حبستهم 10 سنين واقيلا. كاع الفيديو تاعك هاي السلام عليكم خالتي. حنا نروحو نشوفوا نور المشاهدين دخلت تاع رؤوف à chaque fois هكذا نروحو نشوفوها ونو هاي السلام عليكم خالتي. باش اللي يكون يشوف شغل يحس énergie كم شيء، السلام عليكم، فاهم، شغل ما كان والو، يلزم شغل énergie. شوف، نزيد نقول لك حاجه، les vidéos اللي تخدمهم انت كاع مسروقه. اه. كاع مسروقه. سرقتهم. اه، مسروقه، مسخر بين. انت وقت شحال عندك ملي بديت؟ شحال عندك؟ يومين، ثلاثة، أربعة، خمسة؟ خمسة. شحال سمانة، عندك؟ سمانة. سمانة. روحنا نقولوا سمانة. سمانة عندك هذوك les abonnés، عندك كاع هذوك les idées. انت عملية حسابية ما تعرفش ديرها، دير كيما نقولوا بودكاست. نعرف، زوج الزوج باك شحال تساوي؟ شحال؟ بالدولار؟ خمسة. خمسة، مليح، الله يبارك. عباك la vérité تجرح. بلا سا. La vérité تجرح. معليش صاحبي يا خو، ايش نهضر صاحبي، عباك والله يا عباك حتى عفسه هضرها positive. في الحقيقة. معليش يا خو. اهدر. انت وش وراك حتى توصل صاحبي، يقول لك حتى توصل. انا حاب نوصل انه انت راك داير في روحك حاجه كبيره، انت ما ربي يجيب. دقيقة برك اسلام، باش ما نغلطوش المشاهدين نعطوا للاخ الحق الرد. جاب لك كل الدليل، جاب لك كل podcasteur معاه من واش كاين واش ما كاش. درك انت رد لنا بالوحده واش كاين واش ما كاش، est-ce que صح؟ ما سرقتش. بس ما سرقتش. ما فهمتش انا، تجيبني تقول لي بيستون، عباك حتى عفسه هضرها positive. واش راك تسنى positif؟ دير حاجه positive يهضر عليك الناس في ال positif. انت تسرق، تكوبي وتسنى يهضر معاك على الخير. تتقبل النقد؟ لا لا، تتقبل النقد. Positif يهضر عليك الناس في ال positif. انت تسرق، تكوبي وتسنى يهضر معاك على الخير. تتقبل النقد؟ لا لا، تتقبل النقد. اخو فاش دا كاين منهم صاحبي، ماشي يقول لي بيستون، يقول لي اسمح لي رؤوف، رؤوف. بي. دوكا هو جاب لنا عفايس، قال لك كاين منهم، انت prouver، اعطي له دليل بلي ما كاش منهم. يا اخو انا الحمد لله يا اخو، مانيش نقول لك انا populaire وخشين ولا يا اخو، بصح الحمد لله يا اخو، ça fait plaisir لحقت وين الناس تصور معايا. الحمد لله يا اخو، يعرفوني الناس كبار وصغار شكون هاد الكبار؟ كاع les catégories. Ça dépend، انت عندك كبير شحال؟ 15 سنه، 16 سنه، هذاك هو اللي كبير. يا اخو normal. Par rapport ليك انت كبير. يا اخو يعرفوني الناس 50 سنه، 40 سنه. شكون؟ شوف يا اخو، هاد العفايس اللي قلتهم كاع ما كاش منهم. هكذا. نعم. بين لي، بين لي. شو مبين لك؟ بين لي يا بلي ما أخو؟ كاش منهم. يا اخو دوك les sujets كاع نكتبهم يا اخو retard صح. شوف صاحبي، شوف. نتايا. شوف. يعطيني sujet، اعطيني sujet بالكلمه. Sujet يا خو؟ بالكلمه اعطيني sujet. شنو نعطيك sujet؟ اعطيني retard انا Sujet. كتبته. اعطيني sujet. جيت retard انا كتبته يا اخو. Retard ديكوبييتو، انا نقول لك زيد صح، راك شافي عليه، راك حافظو، راك حافظو، راك حافظو في راسك. انا نهضر معاك، راك حافظو في راسك، مدهولي قول اقراه لي. قراءة وتعبير، واش يا اخو، واش راك حاب توصل يا عبي؟ شوف صاحبي، خلاص يا اخو، صمت بزاف عبالك ها كي عرفت باللي اني جاي انا اخو، كي عرفت باللي اني جاي. ما عرف أنا ما جاي. كانش على بالي، انا شفتك تحت. تكذب، شي قبل قلت لنا على كيفاش؟ انا دخلت قال لي هاوليك l'invité، انا بديت نحوس لقيت خلاص غير كنت أنت. كي سنينا يا سنينا. لا غالب، لا غالب، خلاص كنت في جيت وكلش، sinon والله ما نجي. جيت يا اخي. ما انت ما انت عندك عفسه كبيرة تسمى كي تجي. انا حاجة كبيره. الناس اللي راهم يشوفوا فينا بالك ما على بالهمش ال parcours تاعك وشنو هو، واش درت انت في ال parcours تاعك ملي بديت les YouTube لهنايا، وشنو هما اهم المحطات اللي نزلت فيها؟ كاين محطة خروف. شوف انا رؤوف malgré هبلو اسلام، بصح ما زالت الروح المريحة ساكنة فيه. l'UMP، فاهمني، خدمنا عفسه l'UMP ودوكا تيك درت rôle. دراهم. درت rôle لرمضان. شحال دراهم؟ répondez له. شحال في الدراهم قدام كاميرا؟ شحال في الدراهم؟ ها. شحال في الدراهم؟ شحال في ال paquet؟ يا اخو كاش professionnel يقول لك انا رفدت كذا وكذا. اسمح لي، اسمح لي، كاش وشنو؟ كاش وشنو؟ professionnel. انت professionnel؟ إيه، الناس قلنا كاش professionnel. يا اخو بصح كاش واحد كوميديان يقول لك ديت شكون comédien؟ انا انت كوميديان؟ عم بالي. cette question répondez له، هو journaliste، انا journaliste. واش انا انت دراهم قال لك شي، علاش نقول لك شحال ديال دراهم؟ راك تحسب بالك هو يحسب يا هادشي ملي دخل، ملي حط رجلو هنايا هو يحكي عفايس négatif وكاع كذب. مشاهدينا الكرام، يعطيكم الصحة كي كنتم معنا وفياء. نروح نشوفوا آخر sonore لنهار اليوم واللي هو موجه لحميد رؤوف. خلاص. رؤوف ديزاد شاركت في كاميرا خفية. رؤوف انت اصغر podcasteur صح اكبر محبوب الجماهير، هبلناك شوية حرمانك. يعطيكم الصحة اللي شفتوا هاد l'émission، ماشي émission mais caméra cachée، اخي ياسين و les grands. صحة فطوركم. 2000 دينار، ما تضحكش ثاني عندك 4000 دينار، ما تضحكش ثالث عندك 6000 دينار. كون نضحك واحد من بين المشاركين اللي حنختاروهم على سبيل الصدفة راح تخسر معنا كامل المبلغ. السلام عليكم حبيبي، واش راك؟ واش راك؟ لاباس مليح. الاخ راح يحكي لك حكايه، راح نشوف ردة الفعل ديالك. معليش. كاين واحد طفل 4 سنين تحرق بالماء سخون. ما ماتش؟ ربي يجيب. يعطيك الصحة حبيبي. بارك الله شكرا. فيك. كانوا زوج يمشوا، واحد دار واحد فيلا. ضحكتنيش يا ما ضحكاتكش؟ والو يا اخي. يعطيك الصحة الاخ. عياني يا اخو عياني. شكرا، يعطيك الصحة حبيبي. مبروك عليكم مدام، راك ربحتي 2000 دينار، مازال لك زوج مشاركين تربحي معنا 6000 دينار. حكاية ولا نبدل؟ دبري راسك كيما حبيتي حبيبي، دقيقة جوز معنا. خويا كاين زوج يمشوا، واحد دار واحد فيلا. ما ضحكتنيش. ما ضحكاتكش؟ يعطيك الصحة الاخ، شكرا. كاين enfant 4 سنين في عمره 4 سنين تحرق، donc عينيهم بعد بقاو fixés مفتوحين. هذه مأساة هذه خويا. يعطيك الصحة حبيبي، شكرا. الله يسلمك. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. مبروك عليك، هكذا راك ربحتي 4000 دينار، مازال مشارك واحد برك وتربح 6000 دينار. واش راك؟ خويا السلام عليكم، لاباس؟ الحمد لله. لاباس. الاخ برك راح يحكي لك حكاية، راح نشوف ردة الفعل ديالك. Une blague؟ الاخت برك راح تحكي لك حكاية، راح نشوف ردة الفعل ديالك. خويا كاين زوج كانوا يمشوا، واحد دار واحد فيلا. ضحك خويا هذه، زيد زيد اضحك شوية زيد. كاين un enfant 4 سنين، عباك الحريق في الدار كاين souvent، donc مسكين هذا تحرق في الدار بالماء سخون في وجهه. Imagine نتايا شحال ما قدرش يغلق les paupières تاعو ويرقد ليل ونهار. 100 سنة. 100 سنة ما يقدرش يعيش. انا قلت 100 سنة يا عجبتك هذه الحكاية؟ ضحكتني. Normalement ما تضحكش هذه الحكايه. معليش، نديروا عفسه مليحه، احنا نقلبوا الادوار. دوكا انت احكي لها حكاية، راح نشوف ردة الفعل ديالها. كون ما تضحكش انت راح يربح معنا هو 6000 دينار. لو كان ما نضحكش انا نعم. يربح هو معايا 6000. احكي له حكاية أنا صامتة. ما على باليش. مدام شدي لي برك الميكرو، راني جاي دقيقة. وينك هارب يا سيدي؟ فما تضحكيش، دوك نحكي، خليني نربح، انا ما على باليش من قبيلة. انت ربحت ان شاء الله. انت تضحك على كلش واقع. ماشي كلش. قال لك واحد النهار زوج راحوا للبحر، eh ben تشبك واحد عام والاخر 4 سنين. واش راح نقول لك؟ ضحكاتك؟ ضحكتني، ضحكتني. نربح ولا ما فهمتش انا. هكذا كيما الحكاية تاعي انا اللي ما تضحكش. قال لك حبه بيض طاحت من quatrième étage، طاحت ما صرا لها والو، واش هو الحل؟ علاش سترها ربي؟ ما ضحكاتكش الحكاية؟ ما ضحكاتكش مدام الحكاية؟ ما يلزم لك باش تضحكني انايا، لازم لازم. مبروك عليك الاخ، مالا راك ربحت معنا 6000 دينار. Bien. بهم ياك عجبوك، صحة ولا هنا. يعطيك الصحة حبيبي، شكرا. شحال نعطيك؟ شنو؟ 300 300. ايه هاي كنت حنا انت كنت تضحك برك. بصح انا شغل هكذا نعطيك 300، بصح انا اللي ربحت. خلاص ديهم. ما تزعفيش والله لازم نرجع انا شغل c'est grâce à vous que j'ai pu gagner. وانا نضحك انا ما نقدرش. الفوطه ماشي زايد في ربع، ماشي هكذا بهلول. الفوطه ماشي زايد في ربع، ماشي هكذا بهلول. لا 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 لا، بعد ماشي à ce point. قالوا لك باز واش تضحك؟ نعطيك شويه. لا لا، نعطيك. انت فين تقاسم؟ انا عندي 20000 في جيبي.